اخويا عبد الوهاب فين غنمشيو دابا؟ غادي نمشيو فقره امومه، غادي نحيو دكتور محمد سقلي. دكتور صباح الخير. صباح الخير. لا شكرا على الدعوه. مرحبا، انت ديما كتشرفنا وتنورنا دكتور. مرحبا بك دكتور. اليوم كنا غادي نخصو حديثنا على السعله، يعني السعال، الكحه، الكحبه، كل واحد كيفاش الاوساط ديالنا كنعرفوها، فنتكلموا شويه على السعله. السعله عند الطفل او الكحبه كيف كنقولوا هو كيكون كثير في هذا، كيكون الطقس شيء ما بارد، وكتكون السعله فوق ما كيكون التهاب كيفما كان السبب في الجهاز التنفسي. الجهاز التنفسي اللي كيبدا من الأنف الى اخر موضع في الصدر. كيفما كان السبب ملي كيعطي التهاب كيبدا الطفل كيكح. هاد المقدمه هي جميله في حد ذاتها. كنفهموا منها بانه الكحه ماشي مرض، هو علامه مرض ما. والعلاج ديال الكحه ماشي هو باش نحيدوا الكحه، هو باش نعرفوا السبب ونداويو السبب. كنقولوا هذا الشيء باش كنتيهوا الانتباه المستمعين على ان السيروات ديال الكحه ما بقيناش كنستعملوهم بزاف. الكحه في غالبيه الاحيان اما كتكون كحه يعني الصدر كيكون عامر، وفي هذه الحاله هذه هي نافعه للطفل. نافعه للطفل باعتبار انه بداك الكحه كيحاول يخرج داك الاشياء اللي هي ماشي في صالحه واللي موجوده في الصدر ديالو. فوقاش كتكون الكحه خصنا نداويوها ونحبسوها كعلامه ماشي كسبب، كعلامه. هو داك الكحه اللي كتكون ناشفه اللي كتجرح الطفل اللي كتعبو، هي هذه الحاله دي اللي كنعطيو فيها الادويه ديال السعله. اذا السعله هو كيكون ناتج على التهاب في الجهاز التنفسي، هي علامه مرض واللي هي كيخصنا نحترموها شيئا ما اذا كانت عامره وغليظه، وكيخصنا نداويوها ونحبسوها في سرعه كعلامه ملي كتكون ناشفه. نزيدو بالنسبه للمستمعين بان الكحه ديال الطفل فيها الا بغينا نقولوا الكحه اللي هي عاديه والكحه اللي هي ماشي عاديه. الكحه العاديه هي الكحه اللي كتكون عامره، اللي كتبدا بالنيف شويش كيدوز شي شويه ديال السخانه، اللي كتدوز 3 ايام 4 ايام 5 ايام، اللي كتكون عندها علاقه عاده مع فيروس ديال الجو والطقس، واللي كيبرد الطفل اقصى تقدير سيمانه. هذا مرض عادي فيروسي متسانسين به الاطفال. كيمكن الطفل يمرض مره او جوج او 3 من سبتمبر الى مارس، ولكن ما بيناتهم كيكون لاباس، ما عنده حتى حاجه. هذه حاله ما خصهاش تخلع الامهات والاباء. بخلاف السعله اما تكون كتكرر او مزمنه بمعنى انها الطفل كيكح كل نهار مده 3 سيمانات. هذه الحاله هذه حاله اللي كيخص ولا بد التشخيص ديالها ولا بد معرفه السبب اللي خصو يداوى، لان كيكون سبب شيء ما مهم كيخصو يتعرف بكري. النوع الثالث ديال الكحه بعد ما هضرنا على الكحه العاديه والكحه المزمنه هو الكحه اللي كتكرر اكثر من داكشي اللي قلنا. يعني الطفل كيمرض سيمانه كيرتاح سيمانه كيعاود يمرض سيمانه كيرتاح سيمانه، حتى هذه داخله في الكحه اللي كيخص ولا بد استشاره طبيه باش نعرفوا السبب شنو هو. يعني واضح دكتور، هنا فين خصنا نطرقوا باب اهل الاختصاص، فين ما خصناش نصبروا على السعله ونقولوا راه غير عاديه او نعطيو غير مهدئات وسيروات ونقولوا صافي رقدينا الغرض. لا، خصنا نعرفوا السبب، هذا هو المهم ياك. السبب هذا هو المهم، ولكن في نفس الوقت ماشي فوق ما السعال غنمشيو عند الطبيب. يعني هاني قلت لك السعاله ديال يومين 3 ايام 4 ايام اللي ما فيهاش سخانه، اللي التنفس عادي، اللي النيف كيدوز، اللي الكح الطفل من 6 شهور حتى لعامين 3 سنين كيكح 3 4 5 6 7 نوبات في النهار. هذه ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. يعني واحد النوع من التريث ويمكن الوليد يدير لاباس. بطبيعه الحال اذا كانوا عوارض اخرى، سخانه كثيره او صعوبه في التنفس او الطفل ما كياكلش او كيتقيا او الى اخره، في هذه الحاله هذه نمشي واخا يكون النهار الاول او النهار الثاني. طيب دكتور، شنو رايك في حاله السعله او الكحه اثناء مجهود او انفعال؟ الوليد يتعصب غوت بدا كيسعل، او مثلا كان كيجري كيلعب بدا كيسعل، كان ناعس فاق تيسعل بدون اي اعراض اخرى، يعني غير السعله في هاد 3 الامور.
واش سبب ان نديو نشخصوا له؟ هاد الحاله هذه اللي قلتي هي حاله كنشوفوها من الاسباب المهمه ديال الكحه عند الطفل. وهذا الشيء اللي قلتي الكحه بالليل او الكحه ملي كيدير الطفل شي جهد كان نشكو كثير في بدايه ربو يعني الحساسيه وربو عند الطفل. نضيفوا هنايا بانه بالنسبه للرضيع اللي كيكون فيه 6 شهور 7 شهور عام فالرضاعه ديال البيبرون هي بالنسبه له جهد، ولهذا البكاء الحركه لو كانت قليله الرضاعه اذا كانت في هذه الحالات الطفل كيكح كيخصو لابد من استشاره طبيه يمكن يكون عنده علاقه بالحساسيه عند الطفل. طيب غادي نحاولوا نتكلموا كذلك ندويو على اسباب السعال وندويو كذلك امتى تبدا السعال عند الطفل، يعني واش هو الرضيع يقدر يسال ابتداء من الفتره العمريه اللي نبداو نخلعوا ونخافوا وضروري ندقوا اهل الاختصاص. كيف قلت قبيله هو السعاله كتبان ملي كيكون هناك التهاب في القصبه الهوائيه ديال الطفل من الانف حتى للصدر. كيمكن يكون في اول يوم بطبيعه الحال لان اذا كان سبب معين اللي عطى التهاب من بعد الالتهاب او اثناء الالتهاب كيوقع السعاله عند الطفل. معرفه السبب كيف قلنا قبيله هو مهم بزاف وهذا الشيء غنطرقوا له بعجاله. يمكن نقولوا بان اسباب مع اختلاف الانواع اللي ذكرتي يعني من العاديه المزمنه وحنا غاديين بطبيعه الحال. الاسباب هناك 3 اسباب ديال الكحه عند الطفل. هناك كل ما هو يتعلق بالتعفن سواء كان ميكروب فيروس او كان بكتيريا، سواء كان هذا الشيء في النيف او في الحلق او في الصدر كيمكن يعطي التهاب وكيكون من الاسباب المهمه ديال الكحه عند الطفل. اذا المجموعه الاولى ديال الاسباب هي المجموعه اللي عندها علاقه بالتعفن عند الطفل وكتكون كثيره في فصل البرد. الاغلبيه فيها هي فيروسات اللي ما كتحتاج شيء المضادات الحيويه ولا بدا نقولوا هذا الخطاب هذا. السبب الثاني هذا السبب الاول هو تقريبا 60% ديال الاسباب ديال الكحه عند الطفل الا ما يكون اكثر حتى 70%. السبب الثاني عند الاطفال هو الحساسيه سواء كانت الانف او الحنجره او ديال الصدر من الاسباب المهمه اللي كتعطي الكحه عند الاطفال. الاسباب الثالث هما الاسباب اللي هي لا علاقه لها بالصدر ولكن يمكن تعطي الكحه للطفل. كمثال ولا بدنا نتكلموا عليه هو الوليد او بنيته اللي كتمشي لها شي حاجه في حلقها. هذه كيخصنا نخمو فيها لان معرفتها في الاول منذ البدايه كيجعل ان النتيجه تكون مزيانه بخلاف الى الوليد او بنيته خدا حموصه او زريعه او لوزه او واحد شي حاجه لعبه كان كيلعب بها ومشات له في حلقه وما تعرفاتش فكيمكن الى طالت مده يعني كيبقى مريض كيوقع التعفن الى اخره. واذا تعرفت وهي معطله ما كتكونش النتيجه مزيانه. من الاسباب اللي هي خارج الجهاز التنفسي هناك حساسيه الحليب اللي كيمكن تعطي عند الطفل زياده على اعراض اخرى الكحه. اذا نعاود نذكروا بان كاين الاسباب اللي مهمه بزاف اللي هي 70% هي عندها علاقه بالتعفن فيروسي او ميكروبات بكتيري. السبب الثاني مهم بزاف هو الحساسيه عند الطفل. والسبب الثالث اللي هو قليل جدا هما اسباب اللي لا علاقه لها بالجهاز التنفسي. اللي غيزيد ياكد لنا كثير انه راه عنده علاقه بحساسيه مثلا او بدايه ربو دكتور، افتراضا انه هذه الحده ديال هذه السعله كتجي في الصباح وكتجي بالليل وخصوصا في الدار، واش اعلامه واشاره انه راه كاين مشكل في الحساسيه او بدايه ربو؟ اللي تيقول لك فاق كان بخير غير ناض من النعاس بدا كيكح او غادي ينعس بدا كيكح ومن بعد كيولي عادي. رغم اننا ما وجدناش البرنامج من قبل فالاسئله ديالك كتكون في غالبيتها اسئله لا حنا كنوجدوا حنا موجدين وانت كطبيب خصك تجاوبني على الاسئله الموجده. كيف قلتي في السؤال الاول ديال الطفل اللي كيبدا يكح ملي كيبدا يدير الجهد وملي كيكون كيكح بالليل قلت لك بانه عنده علاقه بالحساسيه بدون شك. هذا السؤال الثاني هو في الواقع هو النوع الكحل اللي عندها علاقه بالتعفن. فالطفل ملي كيكون ناعس
كيكون داك لي سيكريسيون داك الشيء اللي كيكون في الحلق ديالو كيبقى يتجمع وغير كيفيق كيكون حلقه عامر بداك لي سيكريسيون كيبدا كيكح. اذا الطفل اللي هو كيبدا يكح في الفياق معناه ان عنده علاقه بتعفن في الجهاز التنفسي العلوي، يعني النيف والحلق والحلقم ديالو والفوقاني ديال الجهاز التنفسي. هذا كيشير الى انه الطبيب المختص في اجوبه ديال الام اللي غادي كيطرح عليها فوقاش كيكح، فانا ساعه كيكح شنو كيكون مع الكحه، وفي السماع ديالو ديال الكحه. هاد جوج حوايج، السميع ديال الكحه كيف هي اثناء في العياده، وكذلك الاجوبه ديال الام على الاسئله ديالو كيمكن له يتقرب كثير جدا من معرفه السبب. هل هو تعفن؟ هل هو حساسيه؟ هل هو عنده علاقه بشي حاجه اللي هي لا علاقه لها بالجهاز التنفسي؟ طيب غادي نحاولوا نذكروا فقط دكتور محمد صقلي طبيب اخصائي في طب الاطفال بارقامنا لاولياء الامور امهات اباء الى حبيتوا انكم تواصلوا مع دكتور. اليوم موضوعنا تنتكلموا على السعال عند الاطفال ومدى الاهميه ديال الموضوع وحتى امتى خاصنا ندقوا اهل الاختصاص باش نشخصوا، يعني كل ما شخصنا بكري كل ما تنعتقوا داك الوليد، خصوصا لما فسر الدكتور انه ملي كيكون مؤشر بدايه مشاكل حساسيه او الربو، هنا فين خصنا ياك دكتور ندخلوا في الوقت المناسب. رقمنا 05 22 30 30 00 او رقم ثاني اللي هو 05 22 31 33 33 او تفاعلوا معنا من خلال رقمنا الواتساب اللي هو 06 2000 4004 06 2000 4004. ومرحبا بكم معنا في جميع الاسئله ديالكم كيف قلت حول هذا الموضوع. دكتور انا غادي نفتح معك واحد القوس بسيط ياك وغادي تركز معايا خصوصا في هذه النقطه هذه. بعد المره كنكون حنا كامهات بكثره شده الخوف ديالنا على وليداتنا كنديروا تصرف اللي كيكون شويه خطا وتي يغمض يمكن حتى المسار ديال التشخيص ما تيخليش هو هذاك. فملي كيكون السؤال عند الاطفال تنعطيو اي حاجه باش كنهدئوا هذا السؤال، يا اما سيرو يا اما دواء مخفف، خذ العسل خذ زيت الزيتون خذ شي حويجات هكا اللي غادي تخفف السؤال. وبالتالي انه الام ما كتعرفش تفرق ما بين السعله ديال النزله ولا السعله ديال بدايه راب او حساسيه، كتبقى غاده في الدوامه حتى الوليد كيكبر تيدير 4 سنين 5 سنين وحنا غاديين دائما في هذه الامور. هل هادشي كيزيد من حده الموضوع ديال الحساسيه وديال بدايه ربو، خصوصا نركز على حساسيه وربو غادي ياخرنا في التشخيص ديالو في اعطاء الادويه المناسبه لهذا الطفل وغيولي عنده مشاكل او مخاطر اكثر، يعني كنبدا غير سعله خفيفه ومن بعد تطور معنا الموضوع؟ كيف قلت لك في البدايه هناك الكحه اللي هي عاديه اللي هي ما بين قوسين، يمكن الاب ولا الام يديروا بعض المحاولات بسيطه في الدار ويداويوها، وهناك الحالات ديال الكحه المزمنه ولا الكحه اللي كتكرر ساعه اللي في هذه الحاله هذه استشاره طبيه ولا بد منها، لان كيكون وراءها سبب اللي يجب معرفته من بكري. إلا خدينا الموضوع اللي هو كتسألني عليه ديال الربو اللي هو معروف من عند الأطباء كلهم، هو أنه مرض الربو هو مرض ملتصق شائع كيخص تقريبا 20% ديال الأطفال. كل ما داوى بكري وكل ما داوى مزيان كل ما النتيجة على البعد كتكون مزيانة بزاف. وهنا نعاود نفتحوا قوسين، هو انه اذا مشى الطفل عند الطبيب واكتشف انه عنده بدايه ربو وخرج له داك الرشاشات داك البخاخات، فالناس ما يخافوش منهم. بطبيعه الحال فيهم دي كورتيكويد، ولكن هذوك لي كورتيكويد يعني كيتعطوا لواحد الكميه اللي هي ضئيله جدا ما فيهم الا الخير وما كتعطي النتيجه دائما كتعطي نتيجه مزيانه. ولهذا يجب الاستعمال ديالهم بطريقه مركزه منتظمه تحت ديال الطبيب يشوفوا ساعه وهو اللي غادي يقول لهم فوقاش يوقفوا داك الرشاشات. اذا كان بدايه ربو، بالعكس اذا كان بدايه ربو وما تعرفش في وقته ودازت عليه بعض السنوات، وهذا الشيء كنشوفوه في العيادات ديالنا، فكيكون عنده عواقب شويه، كتكون عنده عواقب، كيكون الدواء صعب، كيكون النتيجه ما كتكونش بسرعه، وكيمكن بعض النوبات النمو ديال الطفل ما يكونش ممتاز.
هناك هذا ما يخص الحساسية عند الطفل. بما يخص التعفنات يعني الفيروسات والبكتيريا فهي عادة كتعطي ذاك الكحة اللي هي عادية خفيفة اللي كنا تكلمنا عليها، ولكن في بعض الأحيان إذا كان هناك صعوبة في التنفس، إذا كان الدري كيصفر أو كينهج أو في سخانة بزاف أو كيتقيا أو ما كيقدش ياكل أو ما كينعش، فهادو كلهم عوارض لزيادة على الكحة كيخصو لابد من استشارة، لأن يمكن يكون السبب أو يكون في خطورة على الطفل، وفي هذه الحالة هذه ولا بد من أخذ دواء معين على حسب السبب ديال الكحة عند الطفل. مشكور دكتور محمد السقلي، صراحة جاوبتينا على مضاعفات السعال عند الأطفال. بعض المرات تنقولوا راه غير عادي طبيعي خليه يكح مزيان، تنعطيوه مهدئات أو أدوية منزلية ومن بعد كتمشي الأمور، ولكن لا، يقدر يكون مضاعفات عند السعلة اللي خصنا نتوقفوا عندها. نذكر مرة أخرى بأرقامنا مستمعينا أولياء الأمور آباء أمهات، مرحبا بكم، مرحبا بالتساؤلات ديالكم من خلال أرقامنا الستاندار اللي هي 0522 30 30 00 أو الرقم الثاني اللي هو 0522 31 33 33، أو تفاعلوا معنا كذلك من خلال رقمنا الواتساب اللي هو 06 2000 4004 06 2000 4004. هذا هو رقمنا الواتساب. خليو دائما الرسائل ديالكم صوتية أو كي مكتوبة. اليوم الموضوع اللي تنتكلموا عليه السعال عند الأطفال بحضور الدكتور محمد السقلي، طبيب اخصائي في طب الاطفال. دكتور قلتي لي السيروات ما بقيناش كنعطيهم كثير ديال السعال، الوغ شنو الادويه المنصوح بها اللي كتعطيوها في هذه الحاله هذه؟ كيف قلت لك خصنا ماشي نداويو الكحه ولكن نداويو السبب ديال الكحه. فنعاود نكرروا، اذا كان السبب الكحه هو الحساسيه ديال عند الطفل سواء في الانف في الحنجره او في الصدر، فهناك بطبيعة الحال الطبيب كيتأكد بأنه كاين الحساسية وكيعطي الدواء المفيد. طيب إلا جات على خاطرك ممكن ناخذوا مكالمة أبل من سي حسن؟ نعم. ناخذوا. شكرا. سي حسن. حكم لله. السلام عليكم أسيدي. كي داير لاباس عليك؟ كي دايرين لاباس عليكم؟ كي دايره قنيطرة؟ زينة. ايوا الحمد لله. كاين شي أمطار خير، كاين شي برد ولا شوية؟ لا مازال البرد، وي كاين البرد الصباح كاين، ولكن الظل بارد والشمس سخونة. اي والله يكون الله يرزقنا الشتاء ان شاء الله. امين اخويا امين. يلا تفضل سي حسن، دكتور هو معك. واش السؤال هذا بشكل لحقاش حنا في الدار كلنا فينا كورونا وعندي ولدي عنده 6 سنين، واش نعطيوه الدواء ولا كومون لو بروتيجي؟ باش تحميه. شحال في عمره 6 سنين؟ عنده 6 سنين دابا. حنا كنا ولدي الاول وجات مرتي وبنتي وانا دابا كنا مرض بكورونا. وهو عليه شي علامات شي اعراض تيكح؟ ما عليه والو. انا ما صحابيش فيا انا كورونا، وكان في ناس حدايا كاع فهمتي. ومنين ضري هذه واحد الاسئله عجيب في هذه الكورونا هذه، ما تلقى ميت انا كنت نمشي للطبيب ديال الهضار. اييه. وظهري تعرفتي شحال تيضرني وولدي قال لي الله تمشي بابا تدير التيست مع امي ومع بنت مرتي وبنتي. دوزتهم الثالثه ما كلهم شي كورونا، ما عنديش شي اغراض اخرى من غير حريق ديال الظهر. من غير حرق ديال الظهر. شو رايك يا دكتور؟ هذا متحور جديد ديال كورونا اللي هو اوميكرون كيف قلتي كينتشر بطريقه سريعه جدا، وهذا الشيء اللي واقع في العائله هو احسن برهان على ذلك، فكلكم كيف قلتي وتقاسيتيو. الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه هو انه هذا المتحور ديال اوميكرون في غالبيه الساحقه من الاحيان تيكون خفيف وكيكون تقريبا كزكام عادي، ولهذا كتكون الاعراض خفيفه وقليل قليل قليل فاش كيكون اشياء اللي كيمكن يتعرض لها في خطوره. فاذا ما كاينلاش تخوف بطبيعه الحال كنظن بانك لا انت ولا السيده ديالك والناس الكبار اللي في الدار دايرين الجلبات ديالهم ففي هذه الحاله هذه ما كتكون حتى اشكال. بالنسبه للطفل الاطفال كنشوفهم في العياده وعاده ما كيكونوا الحمد لله لاباس، عندهم شويه ديال النيف كيدوز، شي شويه ديال الكحه، شويه السخانه. فالادويه اللي كنستعملوا هي ادويه بسيطه اللي كيكون فيها داك الدواء ضد الحمى الا كانت، وعاده كدوز الامور مزيان وما عندكش علاش تخوف بطبيعه الحال، بخلاف اذا كان شي امراه او راجل مسن ما دايرش الفاكسان او عنده شي مرض اخر مزمن، ففي هذه الحاله هذه فاش كيكون هذا المتحول جديد فيه خطوره. اما الا كنتي دايري لي فاكسان في حاله صحيه جيده فعاده ما كيكون حتى شي تخوف. شكرا. بالنسبه للوليد كيفاش يحميوه؟ الدواء ديال السخانه الا كان فيه السخانه
ما عليه حتى اعراض قال لك الحمد لله طبيعي ما كاين حتى باس غيدير لاباس ان شاء الله. يلا الله يجيب الشفاء خويا حسن ليك والاسره ديالك، والله يرفع علينا يا ربي هذا الوباء. صراحه حيرنا معاه، يعني كل مره كيجيب اعراض جديده كيف ما شفتي قال لك عنده فقط غير الم في الظهر، ما كان عنده حتى شي اعراض اخرى. طيب تحياتنا للجميع، مرحبا بالاسئله ديالكم اللي كتغني الحوار ديالنا والنقاش ديالنا. حاضر معنا الدكتور محمد سقلي طبيب اخصائي في طب الاطفال. اليوم تنتكلموا على السعال عند الوليدات، فكل ام كل اب حاب انه يطمئن على وليداته اللي لاحظتوا السعال عند الوليدات يعني ما كتفرقهم شيء وكديروا اكثر ما في جهدكم ولكن كتعاود ترجع. فهنا خلينا ان خصنا ندقوا اهل الاختصاص ياك دكتور. توقفنا في طرق العلاج ياك فين وقفنا باش خلينا مكالمه ديال قلنا كيف قلنا في الاول، فالكحه ماشي هو مرض ولكن علامه مرض. خصنا نعرفوا السبب شنو هو. السبب اللي كنا بدينا كنهضروا عليه هو الحساسيه عند الطفل، واللي كتمثل تقريبا 20 حتى 25% من الاسباب. الحساسيه يمكن لا تكون في الانف، في الحلق او في الصدر. يجب التاكد من تشخيص يكون دقيق جدا باش الطفل ياخذ الادويه ديالو. وهنا كنقولوا بان الكحه بوحدها اذا كانت كيف قلتي الملاحظه ديالك في بدايه البرنامج، اذا كانت كتوقع بالليل، كتوقع ملي الطفل كيجري او كيلعب او كينقص او كيبكي او هذا، فكتكون كتشير بانه ربما كيكون بدايه الحساسيه في الصدر، بدايه ربو. وربو ما خصناش نعرفوه حتى الدري بدا كيصفر ويبدا ينهج ويتوقف ويمشي للمستعجلات في جوج الليل الاخر. خصنا نعرفوه بكري لان كان في هذه الحاله هذه الادويه كتكون في متناول الجميع، كتعطي النتيجه اللي هي كتكون مزيانه. ونعاود نقول للناس ما يتخوفوش من داك الشاشات ديال الحلق اللي كيخصهم ياخذوا على حسب المده اللي قال لهم الطبيب وبواحد الطريقه اللي هي تكون مضبوطه جدا. زياده على الحساسيه هناك كيف قلنا تعفنات فيروسيه او ديال البكتيريا. في هذه الحاله هذه كتكون الكحه عامره، كتكون بالنهار، كتكون في الصباح ملي كينوض، كتكون مع السخانه، كيكون النيف كيدوز باشياء اللي كتكون صفراء ثقيله شويه. اذا كانت السخانه قلت لك، اذا كانت السخانه، اذا كانت صعوبه في التنفس، اذا كان صدر عامر بزاف، اذا كان الطفل كيتقيا، فمن الاحسن تكون مش من الاحسن خصها تكون استشاره طبيه باش اذا كان بكتيريا مضادات الحيويه كتلعب دور مهم. اذا كاين فيروس كيمكن الطبيب يعطي بعض النصائح وبعض الادويه اللي هي بسيطه باش تكون النتيجه مزيانه. وفي غالب الاحيان كتكون النتيجه مزيانه. يمكن يعاود يشوف الطفل يومين او 3 ايام بعد في العياده ديالو في المستشفى او في هذا باش يتاكد بان الامور ماشيه مزيان. دكتور سؤال ديال سي حسن كان واحد الجزء منه ما جاوبناش عليه لانه طرحوا عند خويا عبد الوهاب. القضيه ديال الرشاشه بالنسبه للوليدات ديال الحساسيه واش كتقدر تعالج وكتحمي من كورونا بالنسبه للاطفال؟ صحيح او لا؟ لا علاقه الشاشات بكورونا. الشاشات هي كتكون اما كيكون فيها دواء الكورتيكويد اللي هو ضد الالتهاب المزمن في القصبات الهوائيه، او كيكون فيها دواء اخر اللي هو كيوسع القصبه الهوائيه باش الطفل يمكن يتنفس احسن اذا كانت عنده صعوبه في التنفس. اذا هذا الدواء هذا الا بغينا نقولوا لا علاقه له بكورونا. كورونا هو فيروس ما لا علاقة له بالحساسية. نتكلموا شوية على دور الأمهات وتعاملهم مع السعال عند الوليدات. يعني شنو هما الأخطاء اللي في نظرك دكتور أنت كمختص طبيب أطفال واللي كتلاحظ عند كثير أمهات كيديروها اللي كديرهم الأمهات أكيد عن حسن نية باش تحد من السعالة ولكن كتزيد يمكن من الحدة ديال السعال عند الوليدات؟ الخطأ اللي يمكن اللي كنلاحظوه هو كيف قلنا إذا كان السعال مزمن يعني كيطول المده ديالو، او السعال اللي كيجي ساعه كل 10 ايام كل 15 يوم الوليد كيمرض 3 ايام 4 ايام 5 ايام. هذه الحاله ديال السعال المزمن والسعال المتكرر كيخص ولادهم استشاره طبيه. كاين بعض الامهات والاباء اللي في هذه الحالات هذه كيبقاو يقولوا دابا يدير لاباس دابا يدير لاباس دابا يدير لاباس. شنو كتكون النتيجه؟ وانه اذا كانت حساسيه كنتعرفوا عليها من بعد ما كيكون مرض الدقه يعني قبط مزيان في الطفل، وفي هذه الحاله هذيك يمكن يكون خطر عليه باعتبار انه يمكن يدير اون كريز، يعني تكون عنده صعوبه في التنفس في وسط الليل وخص الاكسجين وخص الادويه في العرق وخص الى اخره. بعض النوبات كندخل حتى الهوسبيتاليزاسيون. الا كان تعفن
بكتيري اللي كان كيخصو ياخذ المضادات الحيويه وما خداهاش كيمكن تكون خطر عليه، باعتبار ان هذا الميكروب هذا البكتيريا اللي هو كان في الصدر او في الحلق او في هذا ما داواش، يمكن له يمشي لبلاصه اخرى، يمشي للدم، يمشي له وتكون عنده يعني مخاطر كثيره. فكندوزو من مرض الصدر اللي كان في امكانه يكون عادي الى مرض اخر اللي هو يمكن يكون خطوره على الطفل. اذا الخطا اللي كيكون هو انه كنتهاونوا شويه، ما كنقولوا هادشي دابا يدير لاباس، دابا يدير لاباس، دابا يدير لاباس. هاد القضيه دابا يدير لاباس يمكن دوز يومين 3 ايام 4 ايام ما كاين باس، ولكن اكثر من هذا خاص ولا بدا من استشاره طبيه لمعرفه السبب. ملي كنقول يومين 3 ايام يعني الكحه بوحدها، تخيل الا كانت الكحه صعوبه في التنفس، الصفار، السخانه كثيره، ما نسينو شيء، فالنهار الاول او النهار الثاني خصنا نمشيو. دكتور وجهتنا ستوندار نمشيو عند السيده بهيجه نشوفوا السؤال ديالها، ومن بعد راجعين كذلك على المواد اللي كنستعملوا واللي هي شائعه كثير الى اي حد كتنفع ولا كضر الطفل. بهيجه السلام عليكم. وعليكم السلام، اختي كي دايره؟ بخير؟ لاباس عليك؟ مرحبا بك. لاباس الحمد لله. السلام دكتور، لاباس؟ السلام عليكم، الحمد لله. الله يبارك. اختي الله يرحم لك الوالدين، هاد الحالات اللي كيهضر عليها الدكتور تخلي دابا نفس الحالات عند بنتي عندها عام و4 شهور. لقيت فيها الكحبه بزاف وديجا ديتها على الطبيب المختص ديال هاد الشيء ديال التنفس وعطاني الدواء والدريه ولات مزيان. شويه هاد الكحبه كتعاود تجيها مره اخرى، بديتها البنوروشد قالوا لي راه بقى ليها غير واحد شويه ديال ليطاش، ما كملتيش ليها لونتيبيوتيك. كملت ليها لونتيبيوتيك، قلت السيده اللي في بنوروشد عطاتني نفس لونتيبيوتيك اللي كان نفس اللي عطا لي نفس الطبيب، كملتو ليها ولات لاباس. دابا رجعت ليها نفس الحاله ودابا ما عرفتش اشنو غندير. شو رايك دكتور؟ شنو غدير؟ لا كاين سبب اللي كنظن انه مازال ما تعرفش بطريقه واضحه. هاد الحالات هادو خص عاود تمشي تشوف الطبيب او الطبيبه ديالها وتعاود تشوفها من جديد. ربما اذا ما كانتش دارت التحاليل ديال الدم او راديو ديال الصدر كيخصها يدار. هاني قلت لك هادو هما الحالات اللي ما خصكش تخلي بنيزه في الضوء وداويها غير اللي قالت لك الجاره او الاخت الى اخره. فهادو اشياء لا ما كنديرش دابا. لا متفق معك. الطبيب الله يرحم لك الوالدين. لا واش هذاك البونطولين كان قال لي الطبيب مره ديريه ليها. واش هذاك البخاخ لا درتو ليها دابا البارح درتو شي شكل شي مشكل بما رجعتو على الطبيب ديالها ولا؟ شوف هادوك الرشاشات دابا عاد فهمت شيء. اما هادوك الرشاشات اللي عطاك الطبيب رشاشات لا ماشي رشاش، عطاني البونطونين اللي كنديرو في لاباراي ديال الضوء. كيف ما كان الحال هادوك الادويه اللي كيتعطاو في مرض في الحساسيه او في مرض الربو او الضيقه عند الطفل هما جوج انواع ديال الادويه. كاين واحد النوع اللي هو كيتستعمل ملي كيكون الطفل كيسعل بزاف او مزير او كيصفر، فيهم داخل داك الدواء اللي كيتسمى فونتولين. هاد الدواء هذا كنستعملوه مده سيمانه 10 ايام 15 يوم، وما كيصلح الا باش يهدن الكحه او الصدر مزير عند الطفل. ولكن في حد ذاته ماشي هو الدواء اللي مهم. الدواء اللي مهم هو النوع الثاني ديال الرشاشات اللي هما فيهم دي كورتيكويد، ادويه اللي كتقاوم الالتهاب المزمن اللي كيكون في الصدر. اذا كنصحك باش تعاود تشوف الطبيبه ديالها. هاد المداخله ديالك هي مزيانه بزاف. علاش؟ لانه الطبيب ملي كيشوف الطفل بعض الاحيان فزياره وحده ما كتكفيه، 2 زيارات ما كيكفيوش، 3 زيارات ما كاين. بعض الحالات اللي كتكون شيء اما معقده ماشي معناها خطيره، معقده غير يعني الوصول الى السبب بطريقه دقيقه جدا. اذا نشوفوا مره 2 نوبات 3 نوبات كيجعلوا انه كيساعد الطبيب براسو باش يعرف شنو هو السبب بالضبط. اذا عاود سير شوف هاد الطبيبه هذه، يمكن تطلب منك راديو او تحاليل او تقلب الطفل من جديد حتى داك الاستجابه ديال الطفل الادويه اللي عطاتك كتجعل تساعد الطبيب باش يفهم شنو هو السبب. اذا خليك دائما مع الطبيب وعاود تشوفه، ماشي حيت الطبيب ما عرفش او ماشي كفء، ولكن كاين بعض النوبات كيخص شويه الوقت باش نعرفوا السبب بالضبط. شكرا دكتور. لا جميله، لاباس عليها. لاباس على بنيتك ان شاء الله يا ربي الله يشافيها لك. شكرا لك اختي بهيجه، شكرا لك. صباحكم مبروك امهاتنا ابائنا، مرحبا بكم معنا. انتم دائما مدعوين انكم تقسموا معنا وتشاركوا معنا دائما الاراء ديالكم، خصوصا اي حاجه او علامات على وليداتكم اللي تبغوا تطمئنوا. حاضر معنا الدكتور محمد سقلي، طبيب اخصائي في طب الاطفال. السيده بهيجه شرت واحد النقطه مهمه ديال القضيه ديال نعرف نعطي تريتمون لولدي
ونكمل الدواء ديالي، خصوصا مضاد حيوي. ملي كنقولوا مضاد حيوي والادويه المرافقه خاصنا نعطيو حق الدواء، يعني نتبعوه بانتظام، نكملوا الدواء ديالنا ياك دكتور. فاش الا كان شي حاجات تحيد، ما تعاودش عاوتاني تعاود ترجع وترجع. بطبيعة الحال ملي كيمشيو الآباء عند الطبيب وكيقلب الطفل وكيعطي الورقة ديال الدواء، داك الورقة ديال الدواء كتكون واضحة، كيكون فيها دواء واحد أو جوج أو ثلاثة أو أربعة، وكل دواء يعني واحد مرة في النهار، واحد جوج نوبات في النهار، واحد ثلاثة نوبات في النهار، هذا 4 أيام، هذا سيمانة، هذا 15 يوم، على حسب كيخصنا نتبعوا هادشي بواحد الطريقة اللي هي كيف قالها الطبيب. غير كيتحسن الوليدات كنوقفوا تنقولوا صافي بركة من الدواء راه تحسن. لا، إذا كان مثلا إذا كان تعفن بكتيري مثلا انفكسيون بكتيريان، بطبيعة الحال الدواء كيكون مدة سيمانة 10 أيام وصافي. خاصو يكمل. لا بطبيعة الحال خاصو يكمل. واخا يتحسن الوليد، أنا هذه النقطة اللي بغيت نشير. لا عندك الصح، ما فهمتش المداخلة ديالك. لا ملي كيتحسن الوليد تنوقفوا، ما كنكملوش 10 أيام. الورقة ديال الدواء اللي كيكون فيها الدواء ديال 7 أيام و10 أيام، في غالب الأحيان النهار الثاني الثالث والرابع كيدير الوليد لاباس، وهناك بعض العباد كيوقفوا الدواء. متفق معك في هذه الحاله هذه، كيخصوا لابد الدواء يكمل. فذاك المضادات الحيويه لي زونتيبيوتيك كنعطيوها عاده لمده اسبوع، واخا ان الطفل كيتحسن النهار الثاني او الثالث، كتمشي السخانه والكحه كتنقص، فكيخص الدواء يتكمل الى نهايته. طبعا هذه المعلومات والرسائل مهمه لاولياء الامور. ونمشي معك حتى في مرض الربو، الخطا اللي كيوقعوا فيه الاباء وكيوقعوا فيه بزاف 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 ومزيان نوضحوه، هو انه في مرض الربو في غالبيه الاحيان كنعطيو داك الرشاشه مده 3 شهور 4 شهور 5 شهور 6 شهور. في غالبيه الاحيان كتكون النتيجه مزيانه والكحه كتمشي والدريري كيبرا، وكثير من الامهات كيتساءلوا علاش غادي نعطي لولدي الرشاشه وهو دار لاباس. هذا هو الخطا اللي ما خصوش. هذيك الرشاشه كدار باش الدري ما يعاودش يمرض، اذا كيخصو ياخذها وهو لاباس. بخلاف النوع الاول ديال الرشاشات ماشي مناعه، تكون عنده التنفس مزيان والالتهاب ما كاينش. طيب دكتور، السؤال كذلك اللي غادي يطرحوا كثير من الامهات واولياء الامور، شو هي الاشياء اللي تتهدن هذه السأله هذه او تتقلل منها شويه؟ بمعنى طرق بسيطه نقدروا نديروها في البيت. كاين بزاف ديال الناس كتعتمد تقول لك غندير زيت زيتون دافي، ندير العسل، ندير شريحه مرقده في تومه، نشرب الماء. السوائل مهمه، انا كتخفف داك الاحتقان، داك الاشتفاف ديال القصبه الهوائيه وديال الحنجره ديال الوليد، وبالتالي ما غادي يبقى يكح بزاف. يعني لتهدئه السعال شنو نديروا؟ إلا خدينا الحالة ديال النوع الأول ديال الكحة اللي قلنا في الأول، واللي هي داك الكحة العادية الخفيفة اللي كتدوم 3 أيام 4 أيام 5 أيام، اللي هي ماشي الكحة المزمنة وماشي الكحة اللي كتكرر، نعاود نأكد عليها. في هذه الحالة هذه كيكون عندها علاقة بتعفن فيروسي بسيط، وفي هذه الحالة هذه كيمكن نضفوا الأنف بالماء ديال البحر، السيروم. هذه الشيء اللي هو الامهات يمكن لهم يديروه. نعطيو للطفل يشرب ساعه. يمكننا نديروا شويه ديال البخار في البيت. فاش هو يعني ناخذ واحد القميله او واحد الطنجره ونديروا فيها ميه بطبيعه الحال ونسخنوا، هذيك كتساعد. بالنسبه لشويه ديال الزيت او شويه ديال العسل لا مانع، ولكن بشرط اننا نكونوا يعني في الكحه بوحدها، والكحه اللي هي صدر عامر او كحه عامره، السخانه اللي هي خفيفه والوليد لاباس عليه ما عنده حتى شي عوارض اخرى. الاشكاليه فين كيمكن لها تكون؟ كنكونوا في الكحه المزمنه او الكحه المتكرره وكنبقاو كنستعملوا هذه الاشياء في الدار، او كتكون الكحه اللي هي معها 39 ديال السخانه، معها صعوبه في التنفس، معها التصفر، كنبقاو نعطيو عسيله وزويته وكمون الى اخره. هنا فاش كيكون اشكال. طيب دكتور، واضح. مشكور دائما على الاجابات ديالك، شكرا جزيلا على المداخلات ديالكم مستمعاتي مستمعينا. ان شاء الله نكونوا كنفيدوكم بكم المعلومات، ونتمنوا ايضا انكم تشاركوا معنا وتطرحوا لنا التساؤلات ديالكم. وكاين معنا دفعه من الاسئله دكتور توصلنا بها من خلال الرسائل على الاوديو على الواتساب، نمشيو نسمعوا الرسائل ديالهم. تفضل الاخويا. الله يخليك، بغيت نسول الطبيب. انا عندي واحد الوليد عنده 9 سنين، عنده هذا المشكل ديال الحساسيه. اون فوا تيفيق كيبقى يعطس، شي مرات كيكون ناعس بالليل وكيفيق يعطس.
ولا شم اي ريحه كيف ما كانت زوينه ولا خايبه تاني كيبقى يعطس ليا بزاف. وكنت ديجا ديتو عند البيدياتر وكان خرج له تريتمون ديال 3 موا وصافي غير كيكملها ترجع ليه نفس الحاله. الله يجازيك بخير، بغيت نستشير مع الطبيب في هذه الحاله. الله يجازيك بخير، شكرا وصباحكم مبروك. دكتور، هو عنده العطس شديد درك سمعتي له على حسب التدخل ديالك. لا كنظن بان الطفل ديالك عنده حساسيه في الانف ديالو. حساسيه الانف هي حساسيه مزمنه على حسب الماده اللي كتعطي الحساسيه. في غالبيه الاحيان كتكون حساسيه من اكتوبر حتى مارس افريل. الدواء يمكن له يدوم اكثر من 3 شهور، يمكن له يدوم حتى 6 شهور بذاك الشاشات ديال النيف اللي كيعطيو عاده نتائج مزيانه. الى قال لك الطفل، الى قال لك الطبيب مده 3 شهور، هذا الشيء ماشي معناه انه من بعد 3 شهور يمكن لك توقفوه. ففي هذه الحالات هذه كتكون ولا بد من استشاره اخرى قبل لا تكمل داك 3 شهور، عاود تشوفوا مره اخرى. بالنسبه له كذلك يمكن لي الطبيب يعرف اشياء اكثر من اللي كتقول بان ملي كتوقف له الدواء كتعاود تجيه من جديد. هذا كيكون دافع باش هذا الدواء هذا يدوم اكثر من 3 شهور 4 شهور 5 شهور 6 شهور حتى يدير لاباس على حسب السبب. ولكن اللي بغيت نقول هذه الادويه فالحساسيه هي قليل الادويه اللي كتحيد الحساسيه. فهناك ادويه كثيره وكتعطي نتائج مزيانه اللي كتهدل الحساسيه لو بغيت نقولوا. والوليد ديالك او بنيتك يمكن يدوز ايام البرد مزيان ولكن ياخذوه بطريقه منتظمه. طيب دكتور، مشكور على الجواب. نمشيو معنا اسئله. طيب في انتظار الاسئله غادي نطرح السؤال ديال اخت هند. سالات قالت لك دكتور بالنسبه للوليدات الصغار واش السعال معدي، خصوصا الا كان مثلا فضاء مدرسه ولا روض، ولا بحكم ان الوليدات ما تعرفوش انه كيسالوا في ذاك الكف ويدير منديل ورقي ويدير هاد الامور اللي حنا خصنا نعلموا وليداتنا. هذه المساله ديال انه ما يسالش قدام كل شيء. ذاك الردات ديال اللعاب اللي ممكن حامل تا هو كذاك الفيروسات يقدر يعادي وليدات اخرين الا قدامهم. جائحه كورونا جعلت الاطباء والناس يتعرفوا اكثر على انتشار الامراض الفيروسيه. فبطبيعه الحال ملي كيكون الانسان فيه فيروس كورونا فإلا هضر او كح او نيفو كيدوزو او يدو يمكن يكون فيها فيروسات يمكن له ينقل العدوى لاشخاص اخرين. ولهذا كنقولوا الكمامه وكنعاود نذكروا بغسل اليدين الى اخره. بغض النظر على كورونا فالفيروسات الاخرين حتى هي واخا ماشي كورونا حتى هي كتنتشر بطريقه بحال فالفيروسات ديال الزكام ديال لا غريب او فيروسات الاخرين حتى هما كينتشروا ما بين الاطفال. وهذا الشيء كنلاحظوه في حد ذاته مزيانه وقبيحه. فناخذ مثلا الطفل ديال عامين اللي كيمشي لاكريش اللي كيمشي ملي كيمشي وكيمرض شي اما فهذاك المرض الا كان خفيف الا كان فيه شي شويه السخانه شي شويه الكحه شويه ديال النيف فهو في حد ذاته لقاء ما بين هذا الطفل وهذا الفيروس اللي كيجعل ان المناعه ديالو كتحسن وكيصوب داك المضادات اللي كتجعلو انه من بعد ملي يكبر يكون لاباس. اذا انتقال العدوى وانتقال الفيروس ما بين الاشخاص فيه شيء من نفع بالنسبه للمناعه كتطور ولي زانتيكور كيتصوبوا على كل فيروس عنده المضادات ديالو. ولهذا فيها خير شيئا ما. فباش يبقى انسان يتمنى انه ما يمرضش نهائيا وما يتلقاش بالفيروسات فهو ماشي مستحب ولا بد من الفيروسات. هذا شيء عادي. نفهموا انه كينتقل ما كينتقلش شيء كينتقل بطبيعه الحال باش نختموا نديروا خلاصه بسيطه قبل ما نمروا للفاصل الاشاري حول موضوع السعال. امتى كيكون موضوع بسيط امتى يكون موضوع مهم خصنا ندقوا اهل الاختصاص. دكتور الكلمه لك تفضل. كيف قلنا في بدايه البرنامج هناك الحالات اللي ما كيخش الاباء يغمضوا عينيهم عليها هو ملي كيكون الكحه المزمنه اللي كتدوم ايام واسابيع ولا بد من استشاره طبيه لمعرفه السبب. هناك الكحه اللي هي كتكرر يعني الطفل كيمرض 3 ايام 4 ايام 5 ايام كل 15 يوم. كذلك استشاره طبيه باش نعرفوا السبب شنو هو. كذلك ملي كتكون الكحه مع عوارض اخرى اللي كيكون فيها الطفل ماشي هو هذاك السخانه كثيره صعوبه في التنفس تصفار تقيه
هادو هما الاشياء اللي خص ولا بد من استشاره طبيه. فوقاش كيمكننا نتساهلوا ونقبلوا شيئا ما. السعله الا كانت السعله عامره، الصدر كيخرخر شي شويه السخانه ما كتفوت شي 38 يومين 3 ايام 4 ايام ما كاين باس. اما من غير هذا الشيء في غالبيه الاحيان كيخص ولا بدا باستشاره طبيه باش تكون السبب، باش نعرفوا السبب شنو. طيب دكتور، شكرا جزيلا على حضورك معنا، شكرا على كم المعلومات اللي قدمنا في موضوع حلقتنا ديال اليوم. متتبعينا اوفيائنا